السلام عليكم يا برو. كل سنة وانتم طيبين ويا رب تكونوا دايما بخير. اهلا بيكم في فيديو جديد. طبعا زي ما عارفين سوق ال 3D generation والبرودكت فيزواليزيشن بدأ يتغير تغير كبير بعد ظهور ال AI. هنا مثلا انا عملت ريديزاين لعربية اسمها فينوم اف 5. فاخدت الديزاين بتاعي ورحت الجيميناي قلت له انا عايز سينز مختلفة ان انا اعملها از فيديوز، وبقيت احكي له السين اللي انا عايزه بطرق مختلفة من زوايا مختلفة ان انا ابدا اعمل فيديو. بعد كده اروح اعمل الفيديو واحط الفريمز دي في تول للاي اي اسمها فلو، دي هتلاقوها في جوجل لابس. هتروح هتقول له انا عايز اعمل الفيديو ده از فريم. حلو. بعد كده تبدا تجيب فريمات بتاعتك زي كده، مثلا ده كده الفريم الاول، ده كده الفريم التاني. وبعد كده نبدا ان احنا نقول له البرومبت بتاعنا انا هروح لديب سيك اقول له انا عايز ده الفريم الاول وده الفريم التاني، عايز الترانزيشن يبقى بشكل عامل ازاي، الساوند فيه عامل ازاي وهكذا، والطابع والدراماتيك اللي موجود فيها هيبقى عامل ازاي وهكذا. واقول له في النهايه انا عايز البرومبت بتاعي يبقى على شكل جيسون، عشان ده بيبقى عامل زي الاكواد فبيبقى بشكل مفهوم اكتر للاي اي. بعد كده طبعًا أبدأ أكرّر دي كل ده إن أنا أعمل فيديوز. الفيديو بيبقى 5 ثواني على flow. بعد كده طبعًا بتبدأ إن أنت تاخد الفيديوهات اللي إحنا خلصناها دي ونبدأ إن إحنا نحطها جوّه أي معدل، زي مثلًا أي editor لPremiere. مثلًا أنا هاشتغل على Premiere، هابدأ إن أنا أحط عليه. بعد كده أبدأ أحط شوية مونتاج وشوية sound effects وشوية transitions إن أنا في الآخر يبقى الفيديو بتاعي بالشكل ده.